السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم مزيانه ان شاء الله. شحال ديال البنات ما حطيتش لكم، والله الا مع الوقت البنات. المهم البنات، هنا الرندره ما شاركتهاش معاكم. هنايا هاد الخدمة خدمتها على جوج ديال الشعرات، خدمة رقيقه البنات، جوج شعرات كما تشوفوا. طرزتها بهاد الطرز اللي ماشي دابا، يعني تيطلب بزاف. هنا البنات الفيديو اللي غادي نشارك معكم اليوم، هنا كما تتشوفوا معايا الثوب. هنا البنات مع الرنده ما شاء الله عريضة، ملي تنزومي عليها ما تتبقاش تبان. ها نتوما هنايا البنات، كنت شحال هادي يعني تنقطع الثوب عاد تنخدم الفتحة. دابا ها نتوما الثوب راه ما قطعته ما والو، كما تتشوفوا معايا. ها نتوما خدمت حتى تكملت الطوق ديالي وقلبت الخدمة بحال هكايا وخدمت. ها نتوما قلبت الخدمة وخدمت الفتحة ديال العنق ديالي كما تتشوفوا. ها نتوما شفتوا، يعني ما قطعتش الثوب. ها نتوما خليت الثوب كما هو. هنا البنات اللي غنوري لكم ال finition ديال هاد الطوق هذا. ملي ساليتو البنات ديتو عند صاحبتي خياطة كما تتشوفوا، وهبطت عليه قطعت كاع، لان الخدمة نتوما عريضة، راه كان هاد الثوب راه عريض بحال هكا، تيبقى واخا تتصلح الخدمة تيبقى معبن كما تيقولوا تيبقى مجموع لداخل. شديته وقطعته، ها نتوما شفتوا داك الزائد ديال الثوب كامل قطعته كما تتشوفوا. الطرز حتى هو راه تنفينيه مزيان، يعني ما تنخليش يلا تنعقد باش ما يتحلش، صافي تيكون fini من الداخل. هذا راه الداخل كما قلت لكم. هنا البنات الفيديو ديال اليوم اللي غادي نخدم معاكم هي هاد الثوب كيفاش تنفيني وتندير ليه السنينات. ملي تتسالى الجلابه تيجي ملي تيدار بحال هكا هنايا تيجيو دوك السنينات هنايا تيجيو عاطين منظر. بسم الله غادي نثبت الثوب ديالي. هنا البنات تنشريو هذا الخيط اللي تيكون بحالو بحال الثوب. هانتوما تنشد الثوب بحال هكا. هانتوما انا هنايا غادي ندير ليه لوغلي عاد باش عاد البنات ندوز السنينات. هذاك الخيط اللي تيكون عندنا لداخل هنا ضروري تنخبيوه. نتوما تنقاد مزيان، تنجبد الثوب حتى هو من هنا، غادي نقبطو بشي فنيته باش ما يبقاش ليا هنايا هكا نجبدو. هنايا تنشد واحد المسافة، تندخل شوية هنا هانتوما بحال هكايا لعند الطوق. هانتوما الفتحة تندخل شوية هنايا بحال هكا باش ما تيجي فيني مزيان. هنا غادي نقبطو بحال هكا بهاد الابره. نتوما البنات راه ما تنقطع ما والو، يعني تنفيني معكم كما تنفيني انايا ال pièce ديالي. هانتوما صافي تنقاد بحال هكا. صافي غادي نجي هنا غادي نهز بحال هكايا، تزوش بزاف. هذا اللي هكذا راه من بعد غادي نقطع داك الخيط. تحاولوا تهزوا واحد الخيط بحال هكايا صافي وتتشدوه هكا. هنا غادي ندوز السنينات البنات، واخا تنبعد الدقات الضرس غيدوز فوق من هاد لوغلي. هانتوما تنحاول ما نهش بزاف باش ما يجيش داك الخيط باين ليا في الخدمة من في الوجه ديالها. شفتوا البنات؟ صافي هذا الخط هذا الثوب خصو يمشي مقاد. هانتوما الطريقة راه باينة. دابا غادي نكملوا وغادي نرجع معاكم. هنا البنات كما تتشوفوا معايا بعد ما كملت l'ourlet ديالي، دابا غادي نخدم السنينات. هانتوما غادي نجي لهنا كما قلت لكم، تنفوت واحد شوية بحال هكايا. صافي غادي نجي هنايا غادي نثبت الحرير بارمه على جوج ديال الشعرات. ثبت الخيط. دابا غادي نعاود الدقة. بالنسبة اللي غتشوف قناتي اول مرة، خدمت جوج دقات. غادي نرجع في هاد الخيط هذا وغادي نلوي جوج لويات على الابره، وتنجبد السنينه الفوق. هانتوما تنخلي الحرير دائرة وتنرجع لنفس البلاصة وتنجمع السنينه ديالي بحال هكا. هانتوما صافي، وتنبقى غادي كما تتشوفوا داك l'ourlet اللي درت حتى هو تنهزو مع الثوب. هانتوما ما تنشدش الثوب الاخر، تنشد غير هذا ديال l'ourlet. صافي تنقادو الدقات باش يمشيو لنا السنينات مقادين بحال هكايا. تنرجع نهز هاد الخيط، تنجبد السنينه ديالي الفوق، الحرير دائرة، تنخرج اليبره من وسط من الحرير وتنجمع السنينه ديالي وتنحاول نقادم باش يجيونا السنينات بحال هكا مقادين. صافي وتنبقى غادية البنات بطريقة سهلة، غادية بنفس الطريقة حتى تنسالي. تنخدم دقه تيتكون عندي هذا الخيط تنرجع فيه. صافي تنبغي نهز الدقة تنشوف فين خاشيه الابره باش ما نشدش الثوب الاخر. صافي البنات نبقى غادي بنفس الطريقة حتى نكمل ونرجع معاكم. هانتوما الطريقة راه باينة، السنينه تندوزهم هنايا. هانتوما البنات بعد ما ساليت هاد الجهة كما تتشوفوا معايا، هانتوما هنا راه ضروري تنخليو بحال هكا هاد المسافة هي اللي تعطيني واحد ال finition ملي غادي نبغي نركب القبة البنات. هانتوما هاد الجهة غادي ندور بحال هكا، ما غاديش نخدم كما درت هنايا، بديت من هنايا ومشيت بحال هكا طلعت الفوق. هنا غادي ندور الثوب وغادي نخدم بالعكس البنات. هانتوما باش يجيونا السنينات هكا يعني بحال الاخرين. هانتوما تنجي لهنايا وتنهبط حتى لهنا. صافي هنا البنات راه بنفس الطريقة اللي خدمت معاكم مع هنايا كما قلت لكم غادي نجي لهنا وغادي نبدا. هانتوما تنجي لهنايا للراس هنايا، حيت هنايا تنضرب حساب finition كما قلت لكم ديال القب عاوتاني باش يجيني fini مزيان الدورة ديال العنق. غادي نجي نثبت الحرير ديالي هنا في هذا الرويس ديال هاد l'ourlet البنات. صافي وغادي نخدم نعاود دقه. تنرجع فيها ونلوي جوج لويات على الابره، تنجبد السنينه ديالي الفوق. صافي تنرجع لنفس البلاصة، تنجمع السنينه ديالي. الحرير دائرة، غادي نجي ناخذ دقه تنزيرها تكون عندي هذا الخيط تنرجع فيه، تنجبد السنينه ديالي الفوق وتنرجع في نفس البلاصة وتنجمع السنينه ديالي. هنا شوية تتجي معك الخدمة بحال هكايا، ولكن تنبقاو نخدمو بشوية بشوية حتى تتقاد. هذاك الخيط ديال داك l'ourlet تنهزو مع الخدمة. صافي البنات غنمشي بنفس الطريقة تنكمل ونرجع معكم. هانتوما البنات بعد ما ساليت كما تتشوفوا ال finition ديالي ها كيفاش تيجي. هانتوما دابا غادي نقلب لكم الوجه ديالها. هانتوما البنات باش يجينا هنا الداخل ديال الجلابه fini. هانتوما شفتوا يعني تجي الفتحة ديال العنق بحال هكا. تنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وإلا عجبكم بحال هاد الفيديوهات خليهم ليا في التعليق، نبقى نشارك معكم بحال هكايا. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وإلا عجبكم الفيديو خليوا لي like واشتراك في القناة اللي غيشوف قناتي اول مرة، و commentaire، وخليتكم على خير.